السلام عليكم ورحمة الله خوتي، لاباس عليكم؟ معكم ياسين plombier. خوتي، اليوم جبتكم هذا الفيديو باش نشرح لكم المعنى ديال هاد المهنة الا ما غنات كتستر. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش كندبر على راسي في النهارات اللي ما كتكونش فيهم الخدمة. اليوم ان شاء الله كنت جالس بلا خدمة، طاحت عليا فكرة علاش ما نمشيش نوض نتحرك. وهاد العبرة بغيتكم حتى نتوما ديوها ان شاء الله كاملين، معلميه او اي واحد عنده شي مجال. اليوم كما شفتوا اخوان، نضت ما صونع عليا حتى شي واحد، ما عندي حتى شي خدمه، كما كنقولوا الحمد لله كل نهار ورزقو. ركبت اخوتي على موطوري، مشيت عند الدراري ديال la ferraille، بقيت كنقلب حتى طحت في هاد ال chauffe-eau هذا. هاد ال chauffe-eau الاخوان كما كتعرفوا شريتو من la ferraille، خديتو من عند واحد السيد ب 150 درهم، ولكن ماركة زوينة وعرفتو ان شاء الله غادي يبقى لي فيه طرف الخبز مزيان. اول حاجة غنحتاجو لهاد ال chauffe-eau الاخوان واحد.